وهي دلاعه، دلاعه ب4 المليون تتحقق الامنيات. انت ب4 المليون. اويلي 4 المليون، اويلي يا غديدي، واخا تكون كتصفي البشرة وتمحي الذنوب. هادي زيدو ولي كيسول فيه انت عاهز صاحبي. غادي نشوف. ناري والله نسيت ليا كاع. يلاه خويا بين لي هاد القرعة خلاص. الو، راه واحد القرعة ديال الكوكا بردو بها. ندوزا permis. يا ندوزا permis. راه واحد همبرغيري. ايوا لا باش كيري. اش اخويا اش غدير؟ جبد لي نهار 4 المليون ديالي. صاحبي راه ما عرفتيش شنو هي الكود اصاحبي. قولي code PIN مخاطب. code PIN؟ قول لي يا شريف، كنتي موظفة بغيتي تطلب؟ لا. تا وين عشير ما يمكنش اصاحبي. iPhone، والله الا iPhone. 4 المليون تسال اخويا، 4 المليون. غنشري من تاد اللحان. انا شي ساتيه نمشيو به البلاد. يلا سالبينا دابا، يلا مالي 4 مليون واخا ترجعني شباب. مرحبا بكم. واخا انا واحد قرعه الماء. لا قرعه ديال اش كنشوف بعيني؟ وهي دلاعه، دلاعه ب4 المليون تتحقق الامنيات. مرحبا بكم. هي دلاعه، واللي ما شرا الدلاعه هادي ما شرا والو. وهي دلاعه 4 مليون واخا ترجعني شباب. مرحبا بكم. دلاعه ب4 المليون. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا مرحبا. دلاعه ب4 المليون. انت مالك كتسافر بينا عبر الزمن ولا مالك؟ ما عارفش شنو دير هادي، ما تبقاش دير بزاف. انت اش كدير هاد الدلاعه كاع؟ يلا وريني. عرفتي هادي اش دير؟ هادي راه تتحقق امنيات، اي حاجة حلمتي بها ان شاء الله تحققها لك. انت واش اصاحبي كتصحابنا جايين من ورا الجبل اصاحبي؟ بدوز علينا الدكاك. يلا وريني، يلا دينا شي تجربه. اش حب خاطر دوي خويا. يلا جبد لنا شي قرعه ديال الماء نبرد اخويا، نشفتيني. يا جبد لي قرعه ديال الماء. واخا انا واحد قرعه الماء. لا قرعه ديال الماء. اش كنشوف بعيني؟ اش كنشوف بعيني؟ لا قرعه ديال الماء خويا. شي iPhone 14 لاحظت المهمة ديالك. ايوا شي دابا ضحكنا معاك شوية وليتي باغي 14. خويا باش نتاكد، باش نشوف انا داكشي واش بصح. انا ليا واحد iPhone 14. تا وين عشير ما يمكنش اصاحبي. iPhone، والله الا iPhone. 4 المليون تسال اخويا، 4 المليون. غنشري من تاد اللحان. اش من غتشري؟ انا اللي تشاويش معنا الاول. صافي انا غنشريها منك، خلصك دابا. شوف انت باقي صغير وباقي تحقق احلامك بيدك، اما هو مسكين راه شرف، خليه هو يتنفع. انت دابا ما قلتش كلمة ديال اللعب. المهم ال iPhone راه ديالك. الله يعاون. ترى التليفون ديالي انا، راه التليفون ديالي. انت صاحبي تتابع تليفون رخيص. شوف هاد الدلاعه هادي غتجيب لك الاراضي والديور، غتجيب لك محل ديال 14. اسكت. 4 مليون خاصها لك 31 درهم ديال الكار. ارى ليا الشريف ما كاينش مشكل عادي. ومالك مقمط الشريف مالك؟ يلا دي ليا دلاحتك زيد. الله يعاون. اش غندير بك انتيا؟ غندير بك الديور وندير بك مشاريع بزاف وشحال ديال الحوايج غادي ندير منك انتيا. المهم قال لك الدلاحه تتحقق الاحلام، راه الله اللي تيحقق الاحلام. affaire دازت زي الفل. عطية خلص هذا خليه يمشي حيد علينا من هنا. شوف منيش كداوي بهاد اللاعب 4 مليون عطيني 200 درهم. كنت تقول لي بعدا دي بعدا نقول لي وانت بعدا جيب فكرة غوتي جيب شي طابله شنو نجيب؟ شكون اللي كيبقى كيمد ومع الناس؟ تتمد صاحبي ترى عادي هذا احمد احمد صافي عادي. شوف غدا ديك 4000 الله يسخر لنا. شوف يا غدا 200 درهم يا غتمشي بلا بيع عشيري. عشيري. اليوم ما غنباتوش في الدار، اليوم غنمشيو غنعيشوا الحياة. صافي اللي بغيتي عشيري. مزيانه. 4 المليون عندنا في جيبنا غنمشيو. واش نقول لك؟ كنا سهروني معاكم. اش غدير انت؟ السير. كنستغدوا حنا ولدنا كنسيناو. يا حليلي هذا خويا جا. شكون؟ يا على السلامة. يا فرحي. وانت اللي طلع راسك. انت تستاهلي كل خير. زيد اخويا زيد وتقل زيد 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 زيد. الحمد لله. يا فرحي ويا سعدي ويا فرحي ويا سعدي خويا. بارك الله حال اخويا. هاد اللعبة باينة مرمله ديال البلاد. اختي فين هو الدلاح ديال البلاد؟ كلشي مشى الله يرحمه. والدنيا قاتمها حمراء. يقول هاد الدلاعه خديتها من هنا. انت ب 4 مليون. اويلي 4 المليون. اويلي غدايدي واخا تكون كتصفي البشرة وتمحي الذنوب. اويلي معايا داروا بكم. اويلي اويلي ما عارفه والو. شتي هاد الدلاحه كتحقق الاحلام. اويلي كتحقق الاحلام. اي شتا بعينيا دوك نوريك. وريني اخويا بين ليا. دابا شحفتينا غنجبدو واحد القرعة ديال كوكا نبردو بها بعدا. يلا خويا بين ليا هاد القرعة خلاص. الو راه واحد القرعة ديال كوكا بردو بها. ديال اخويا نجيبو الكيسان المزوقين بما طلعت. غتني واقيلا الحانوت بعيد. هي جاية. اقول لهم يجيبوها لينا باردة. شربينا اش حفنا. ريح اخويا ريح. داروها بك داو لك 4 المليون. كتجيبش رخيص وقيلا كتجيب هذاك الشيء غالي. ندوزا permis. يا ندوزا permis. غير واحد هم كيري. ايوا لا باش كيري. اش اخويا اش غدير؟ جبد لي انا 4 المليون ديالي ومنك لهاد اللاحه ديالك. غصبري كيمونطو فيها كيخرجوا ال commande. شوف ابو عيال انا جبت لي 4 المليون اللي جايب ليا والطوموبيل خلاتها تمونطا على خاطرها. فين 4 المليون؟ دايرة ديك الدلاحه باش نحققوا الاحلام. اويلي حتى 4 المليون اللي شريتي بها الدلاحه ديالي. انا خويا ما بغيتش احلام، انا راه ما عندي احلام، انا ما عندي احلام. خرجتي عليا 25 عام باش تقبل جيتي كحلتي عليا. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. راه شي الدواء ديال الاعصاب فاطمة راه طلع ال tension. اش غديروا؟ راه شي نوار في الطاس باش نصاوبوا المجاج. الصباح هذا والدري كاع ما بات هنا، مع الله فين معوق عليه الدين. حاطين 4 مليون ما غاديش تعطينا شي وعطينا عاد واحد كويزه الله يرضي عليك. يلا غير انا باش نديرو المجاج نكيفو شوية. يلا سربي سربي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. وسربينا سربينا راسي يطلب في الاحلام. واخويا الطوموبيل باقا ما تمونطاتش. ويلي على غدايدي، يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. انت لا جيتي بعدا. شحال معك هذا الشيء هذا؟ وعندك عكس هنا في الدار اختي، شي حاجة عندك في الدار خاصك تشوفي مع الدار هذه شنو فيها. شوف ما كاين العكس قدك. اويلي انت اللي شاري دلاعه ب 4 المليون ضحكوا عليك. اويلي على غدايدي، يا ويلي ويلي ويلي. كلشي هذاك الشيء شتا اختي ما فيه 10 المليون. راه واحد فطور complet. واخويا انت ما بغاش الثقة داروها بك ولاد المدينة، راهم يبيعوا القرد او يضحكوا على من شراه. C'est pas vrai. C'est pas vrai. يلا هكاك اللهم كولا. انت راك اوعى واحد واكل دلاعه 4 المليون. خاصنا شي affaire صاحبي بحال هادي اللي ضربنا بها. واش من affaire صاحبي؟ مليون صاحبي في ليلة صاحبي ضربنا في ليلة. وانت اللي بقى تجيب تاكل بها طاكوس صاحبي. زين مليون في ليلة بزاف صاحبي. جيتو صافي غنفكروا لها شي. سلامتكم جيتو في بيتي. انت خويا كيفاش عرفت الدار صاحبي؟ تدبرنا عليها مخيط. كيفاش عرفت الدار انت؟ مالنا ويلا يا تعالى تشوفها شعيب وليدي. النصابه باعوا لخالك دلاحه ب 4 المليون. داو لي 4 المليون في دلاحه. دلاحه شراها ب 4 المليون. على مال هاد الدلاحه هادي الا دارها في وجهو غيولي beau gosse. ها هو اللي باع لي الدلاح ب 4 المليون. ها هو. يا ويلي كتسطيتي سطاتك الدلاح هذا راه ولدي. فين اخويا بعنا لك حنا شي دلاعه؟ فين انت بغا طيح علينا الباطل؟ حنا اخويا تنبيعو الدلاح، حنا ما عمرنا شفناه كاع. حنا الوالدين تنبيعو الدلاح، حنا لقينا تناكلوه. حنا تنبيعو الدلاح شهر 5 بعدا فيه شي دلاح. بصح. هذا ولدي وهذا صاحبه، عمرهم ما باعوا الدلاح، حتى قيله نصاب. واش شكون هذا اللي داخل داركم بعدا؟ الوالدة شكون هذا؟ ما هذا يا هذا؟ هذا راه خالك، 25 عام ما شفتو، تعيط ليا واحد النهار. الو خويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ دايرين البلاد وكدايرين مالين الدار، شي اخبار زوينة؟ الله، جاتني حقي 4 مليون في الارض. نار خويا والله الا محتاجه ليها، يتعدي شي كريديات. الله يحفظك، غتجي عندي؟ صافي خويا صافي، انت اجي المحطة او قول لهم البدر او يجيبوك حتى لعندي. سير اخويا انا مزاوكه، الله يحفظك الله يحفظك. الله يا خويا والله جيتني على قلبي، انا رانا محتاجه هاد الايام. هذا ما كان قلت انا 4 المليون جاتني في حقي نتنفع بها، شرا لينا بهاد اللاحه، قال لك كتحقق الاحلام. شنو هو الاحلام؟ الاحلام هو اللي غيشوف دابا خالتي الصباح. اسمحي لي يا خالتي، واخا خوك هذا راه بغى ينصب عليك، بغى يضرب هذيك 4 المليون. 4 المليون اللي باغي، ها الكافر بالله عطي السيدة 4 مليون ديالك، ها جبد 4 مليون. نتوما النصابه بعثوا لي الدلاحه ب 4 مليون، نتوما بجوج، نتوما راه عند العطار. جبد 4 المليون، جبد 4 المليون ولا نجبد لك عينيك ونلعب بهم البيت. نتوما الشاهبيه، نتوما بجوج الشاهبيه، نتوما بجوج. صافي اخويا، عطلقوا يموت لكم في يديكم، انا غادي للحبس. صافي انا غادي حتى جابك 25 عام وانت غابر، انت لا جيتي، الله لا جيتي. انت ما عرفتيش الوالدة اللي جا باش يضرب لك 4 المليون ونزيد. انا غنمشي عند البوليس، هما اللي غيفاسروا لي هادشي. القضية البوليس غريبة قرمه. اري خويا وقيلا تخورجتي، وليتي اش غتقول ليهم؟ باعوا ليا دلاعه ب 4 المليون، يتهموك بسطي. لا خويا انا بعدا فقستيني، انا غنقول يلا خدي صاحبي. راه ما عرفتيش ليا الكود صاحبي، قولي code PIN مخيطو. code PIN؟ قول لي يا شريف، كنتي موظفة بغيتي تطلب؟ لا. هنا فين عوازة الفكوسه. عمي شوف، الا بغيتي شي يصدق لك خصك توضى الوضوء اكبر وضوء اصغر، الا بغيتي تسوقر لك ال plan. هادشي ما قلتوليش اللي من شريتها من عندكم. واش شريف احنا قلنا لك يلا نوض توضى. الوالدة سخني لي الماء، يلا نوض نوض بالزربه، نوض بالزربه، سير بالزربه شوية عليك، عندك الزلق في الطواليت. احنا قضينا الغرض. ان شاء الله الله يلعبني، الله دوشنا من الله واش غدير. الحمد لله، الله الحمد لله. اجي عندي يا شيخ، اجي اللحم خير. احنا توضينا وبيني ليا. خصنا دابا نطلبو شي مساج. انا واحد المساج ندير ظهري وحنا توضينا. يلا سربينا. يلا عمي نخليوك دير مساج على خاطرك. دوز بخير، هي راه ما تبغيش الجوع غيسخر. الوضوء حنا توضينا ياك ما رجل دخيل. يا خويا تسطى راسك الجريبي، سطاتو هاد الدلاع وسطاو الفلوس. يلا طلقونا، عطينا غير واحد الدكة ديال اتاي، ما بغينا لا مساج لا والو. يلا سربينا سربينا يلا. مخاطو اش غنديرو بهاد 3 المليون دابا؟ ودابا اصاحبي جينا نشوفو اصاحبي لقينا الوالدين اللي ضايعة اصاحبي. انت مالك اصاحبي، واش خالك ما كتعرفوش اصاحبي ولا كيفاش؟ فين شفتو راه 25 عام ما سمعتيش الوالدين قالت لك 25 عام هادي ما شفتوها. ضيعتينا في l'affaire اصاحبي، كون كان شي واحد اخر كنا غنضربو مع الهوج. دابا شوف معلم هادشي كامل امك هي اللي ضايعة في الفلوس، غنمشيو غنرجعو ليها 3 المليون ديك الساعة راه يحول. وراه داكشي اللي تنفكر فيه. صافي يلا نمشيو عندك. يلا نمشيو دابا. اليوم غادي نمشي للبلاد، والله يا ولدي كان ما عطيتني داكشي اللي بغيت اليوم نتفاهم معاك. خويا شكايس حوايجك فين غادي؟ انا غادي للبلاد اختي. وهاديك الدلاع اللي خمسة السيمانة وهي هنا فين غادي بها؟ انا غادي بها للبلاد، الا ما عطيتنيش داكشي اللي بغيت غادي نفرشخها. ناري خويا مشيتي فيها. انت باقي ما متيقش بان داك الشيء راه غنصبو عليك وراه عاد اللاعه عادية هاديك. اخويا اش غدير؟ لا كنتي باغي تتفاهم معاه سير اخويا الجا والخلا، سير ما شفتك باش تربح. هذاك الشيء ما شفتيش، هذاك الشيء اللي شفتك وشتيها راه ما راه تسطيتي. اش غديري؟ ما غادي نمشي وتاني هو غنتفاهم معاه. سير جابكم الله. فين غادي هادي؟ فين غادي؟ هذا غادي البلاد وغادي الدلاعه باقي ما بغا يصدق راه داك الشيء كله كذوب. الوالدة دخلي نجيو خالد انا نهضروا معاه. بغينا واحد الهضرة مهمة. انا خويا نشوف واش بغاو يقولوا لي راه احط هذاك الشيء وسيد. يلا الله يسمعنا خير. الوالدة زيدي. يلا خويا اولا ما عندكم. جلس اخويا جلس، حطها حتى معايا. لا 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 تهدي لا تهدي عاود صاحبي. مالو؟ يلا خويا زكريا هضر معاهم، يلا اشرح لهم. شوف يا خالتي، خال شعيب داكشي اللي كان كيقول لك راه هو اللي كاين. ويلي نتوما اللي صرتو على خويا وصديتوه. ولكن حنا ما كناش عارفين راه خالو، وهو ما عرفوش ان تا هو راه خالو. ويلي لا خالو ولا ما خالو، كي خالو كي واحد اخر، بحال كيف نصبتو على خالو نصبوا على واحد اخر. ما حشوماش عليكم. خالتي حنا جينا بغينا نصلحوا الموقف، فهمتيني؟ واش غتصلحوا؟ فين هما الفلوس؟ ها هما الفلوس اخالتي. غير هي ناقصه مليون، كاينين ثلاثة تما. نتوما خسرتو مليون كامل، حشمتو ما رانيتو. وانا ما كناش عارفين، راك عارف ولدك عزيز عليك. المهم انا ولدي ولا ما ولدي ما كنعرفتش واحد، انا كنتسالكم مليون كل واحد يجيب 100. الوالدة وتعاملنا معاك صافي، مابقاش ديري لنا بحال هكا. ثلاثة رجعنا لك نعلى الشيطان صافي. ايوا خويا اسمح لي، انت راك عاد تسطيتي ساعة داكشي كله اللي قلتيه بصح، وراك سمعتيه على ودنيك، راهم عنصبوا عليك. الدلاحه راه عادية ما فيها لا حكمه لا والو، وزيدون ما عرفكش خال 25 عام ما شافك. اي بغيت تخلبوني انا عارف اش غنخرج منها الحكمة، ويتحبنا داكشي ديال ولاد المدينة ديروا مع شي واحد اخر، انتيا غتخرج منك الحكمة. يا خويا الصبر خرجتوا لي يا خويا، لا سمح عليكم لا سمح عليكم. وترى كان غيخرج في الطابله بعدا هو. مالو صاحبي ترى تيق اصاحبي الدلاعه فيها شي حكمه ولا. لا سمح عليكم لا سمح عليكم. انا شي ساتيه نمشيو به البلاد. يلا سير بينا دابا، يلا مالي. شوف سمعني مزيان اش غنقول لك، راه عارف عقلك على قد الحال. شي هذاك مول راه شي غندخل انا غنلاهيه، فهمتيني؟ غنلاهيه لك، غتدخل انت غتضرب روسيطه ساهله، غتدخل داخل غتضرب روسيطه وغتخرج، فهمتيني؟ ما تنساش شي واحد الحب ديال الطام راه عنده الطون مزيان صافي، ما تنساش فيه باش نتغداو انا وياك بجوج. زيد السلام عليكم اخويا. بخير الله يحفظك. بغيت نسولك اخويا. مرحبا اخويا، سولني. مرحبا. خويا بغيت نسولك على واحد الاقامات. هادي زيدو وليت تسول فيه تجهز صاحبي. ناري الله يسلمك ليا كاع السؤال طويل. صافي اخويا عرفتي فين ياك؟ لا لا خويا ما نعرفتيش لي مزيان اصاحبي. غتمشي direct غتلقاهم هما الاولين اصاحبي، غتلقاهم direct، غتلقاهم direct en face معاك، غتلقى فيها السمية مكتوبة. خويا ما عرفتش الخريطة كيعطي ليا خويا ما فهمت والو. خويا انا عيطت لك فين؟ حاول انت شوف، حاول تنعت لي مزيان شي نعش مزيان. لا همك الوالدين الله يحفظك الله يحفظك، يعني مسخوط دبر عليها وجهك. بقيت l'argent اخويا، ها هما الفلوس والله الا هي. انا قربت اصاحبي، انا قربت. شنو قربت؟ شنو حط صافي حط يعني مسخوط دبر عليها. يا ودي ما كاينش اللي يحمر لي الوجه قد الخيط وانا نجيب هذاك المصمك اصاحبي. كتقول لي دير هادي كيدير لك حاجة اخرى. هاك المخيط واش المخيط؟ انت فين شاد اصاحبي؟ فين غابر؟ واش مبغيتش تدبر على راسك اصاحبي؟ يلاه زقلت واحد l'affaire اصاحبي، جايب واحد خونا مصمك اصاحبي، ما عرفتش كيفاش كيفهم. فين انت؟ طيح على شي affaire وصافي. حيد انا غنطلع نبدل وغنجي عندك صافي مزيانه. حيد.